الآن أيها الأحبة انتقال إلى مبدع ومتألق آخر. عندما يكون هذا الشاعر بياعا للورد فأنا متأكد بأن الناس يتركون الورد ويذهبون لشرائه، وعندما يكون بياعا للعطر فإن الناس يعطرون مسامعهم بما يقوله هذا الشاعر من إبداعا وصورا شعرية رائعة دائما. وعندما يكون في المهرجان فإن المنصة تقول إلي إلي يا علاء العيساوي. فيها والتسعة المعصومين من ذرية بنيها. الجمهور المثقف، جمهور مدينة الصدر، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا للشاعر الكبير عباس عبد الحسن على هذه الدعوة، وشكرا لجمهور مدينة الصدر المثقف. هو ذلك الصراع بيني وبين مخيلتي. أنا خادم بس ما هو ذلك الصراع الذي بيني وبين مخيلتي القاصرة. يقال إن عقيل بن أبي طالب سلام الله عليه هو نساب العرب، لكن هناك تساؤل: من جاء مع علي بن أبي طالب لخطبة أم البنين؟ سألتها في مخيلتي فأجابت: أنا الحيدر علي العباس خاطبني قبل لا صير أمه ولا يصير ابني. أنا الحيدر علي العباس خاطبني قبل لا صير أمه ولا يصير ابني. من جده خطبني وقال له: جد أرجوك زوج أم لأبوي وخل تخلفني، خلها تجيبني، خلها تجيبني وتشمل فراح يموت، ولو أن العلقم يظل عدل عاتبني. جبان العلقم لو سمع باسمي ينام ويكون براسه حظ يوقف يبارزني، ودفن شي بالنهر يمكن صريخ أطفال. وقال لا لم نجب عاشور ذكرني، وقبل لا ينولد للطف مشيت وياه، وشنو يصير بخواته هناك شوفني. اتبعت جدم البكي التارك أثر على القاع، وبقيت امشي وراه للخيم وصلني، ولقيت قد ضحك محترق بالكاروك، وقرائين ايش كثر محترقه لاقني، نعاويهن نعاويهن بديهن صوتهن مذبوح، وبكيهن بالاشاره لكن بتشني. ترى التركيه صفرة من العطش والخوف، اغير لونها صياح المسلبني. ترى التركيه صفرة من العطش والخوف، غير لونها صياح اللي مسلبني. سوالف عمتي زينب ضم بذاني حسين، سوالف مو تراكن باقت من اذني. بشنو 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 نطفي الخيم؟ بتراب بالعباس، وخيمة تقول انا بعباس طفني. وخلصت كربلة وكتبوا وش قد خدام عن ام البنين بعلن مو سكته، وانا الكاتب قصيده لفاطمه الزهراء تبكي والضلع بس عيب لازمته. قال لها علي تبكين شو مأذيك؟ قالت له علي دمع الفرح شفته، انا ابكي لان ما خلفت عباس، بس بالعافيه اليا مره مخلفته. انا ابكي. أنا أبكي لأن ما خلفت عباس، بس بالعافية بالعافية يا مرم خلفته. أنا أبكي لأن ما خلفت عباس، بس بالعافية يا مرم خلفته. إش مدرين العمر لازم علي بسمار شاتوم ويا زينب من قبل جبته. موش تهز جذع، موش تهز جذع، موش تهز جذع والدته من تجيب. ختهزك علي من تجيب والدته، ومنك مو رطب كون الحروب تطيح. غير انت علي تفر المقابلته ب7000 خيبر تطلق ام عباس، لو مطيها خيبر كان قالعته. ب7000، ب7000، ب7000. انا ابكي لان ما خلفت عباس. على عيني على راسي. انا ابكي لان ما خلفت عباس، بس بالعافية اليامر مخلفته. شمدريني العمر لازم علي بسمار، شاتوم ويا زينب من قبل جبته، وش تهز جذع والدته من تجيب، تهزك علي من تجيب والدته، منك مو رطاب كون الحروب تطيح. غير انت علي تفر مقابلته ب7000 خيبر تطلق ام عباس، لو مطيها خيبر كان قالعته. خفيف خفيف الباب عندها الحامل بعباس، سلف يراد ليشيلون منزلته. خفيف ريشه الباب، ريشه الباب عندها الحامل بعباس، سلف يراد ليشيلون منزلته. ولتخلف قمر ما تخبز الا ببير، ولتخلف قمر ما تخبز الا ببير، السر قبل الحطب بالبير شاعلته. خوال ابنك بدو وببطن اختهم ماي، خوال ابنك بدو، الله عليك على ذاقتك، خوال ابنك بدو وببطن اختهم ماي، ابنها يسد عطش لاخوانه ذاخرته. رحاله رحالة البدو يدورون على العباس، بس هم الذي يعرفون فايدته. رحالة البدو، رحالة البدو يدورون على العباس، بس هم الذي يعرفون فايدته. سولف بي نبي كاروكا لازم غار، وانا البارحة العباس شايفته، اذا يطبر بشر راس بصفة يطيح، قوة مركده الروس مقابلته. سولف بي، سولف بي نبي، سولف بي نبي. خوال ابنك بدو وببطن اختهم ماي، ابنها يسد عطش لاخوانه ذاخرته. رحاله رحاله البدو يدورون على العباس، بس هم الذي يعرفون فايدته. سولف بي نبي كاروكا لازم غار، وانا البارحة العباس شايفته، اذا يطبر بشر راس بصفة يطيح، قوة مركده الروس المقابلته. مو شتلولق لها انخلق مو للنوم، الحارس لو غفت باقل بذمته، المدرج ضاملك من يسكت يأذيك. مو شتلولق لها انخلق مو للنوم، الحارس لو غفت باقل بذمته، المدرج ضاملك من يسكت يأذيك، اللي يجرح بالحكي ينذبح بالسكتة، وكان من العطش ينذبح حتى الصوت. المدرج ضاملك من يسكت يأذيك، اللي يجرح بالحكي ينذبح بالسكتة، وكان من العطش ينكسر حتى الصوت، ويوصل بي نقص لاذان سامحته. وتذكر بوسك وعلى شفوفه من حسين، ويقول لها سبب شفيدي بللته، مكان البوسه يا بس شافافه شلون. انا مديت يدي بالماي شربته. والسلام عليكم ورحمة الله.